ايه هي اكتر المشاكل اللي بتقابل الدكاترة اول ما تفتح عيادتها او بيقعوا فيها؟ شوفي، الإحباط النفسي، لأن أنت فتحتي عيادة وصرفتي مبلغ كبير جدا وبتدفعي، يعني ايزر جايبة بالتقسيط أو جايبها كاش، وعندك مصاريف كهرباء وما انت قاعدة الجو حر، مش هتطفي هتشغلي التكييف، في نيرس قاعدة بره بتاخد مرتب، الانكم مش مكفي، بدأت تشتغلي على قليل، القليل ده بتلاقي فلوسك كلها رايحة في الماتيريالز والمرتب والكلام ده كله. فأنا شايف الإحباط ده أكبر مشكلة بتقابلنا. طب هو لما يلاقي الانكم قليل المفروض يعمل ايه؟ ننقل بقى هنا لحتة الماركتينج. يعني المفروض يتغلب ان هو ما يستسلمش للاحباط ازاي؟ ده السؤال. لازم أفكر، أبدأ أفكر في موضوع الماركتينج، ولازم لما أبدأ في الماركتينج أفكر out of the box. كل الناس لما تكلميهم عن ماركتينج هيقول لك ايه؟ اعلانات فيسبوك، اعلانات انستجرام. لا، لازم ادور على حاجه اوت اوف ذا بوكس. انا كاحمد مش ماركتير، فمش هعرف اقول لك ايه الاوت اوف ذا بوكس، بس ادور على ايجنسي تبدا تشوف لي الموضوع ده، وده بفلوس زياده. بس خليني عارف ان اي حاجه او انفست فيها في المواضيع دي هيبقى ليها مردود، ومش مردود في اول شهر، it takes time. بس لما توصل الاحباط ما تقلقش، وخلينا نقول ان دايما في افكت تقريبا بيسموه كرة الهوكي، او خليني اقول الايس بول. انت عارفه لما بتبقى بتتفرجي في الافلام كرة التلج وهي بتقع من فوق بتبقى كرة قد كده، تفضل تتدحرج وتلم تلج، هتكبر. تكبر تكبر فجأة. هديها لك في مثال تاني، بما ان احنا كنا بنتكلم على الاوزان قبل ما نبدأ. اللي بيبدأ يعمل دايت اول اسبوعين ثلاثة ميت ما بياكلش، تقفي على الميزان، انا نزلت الاسبوع ده ربع جرام، أنا نزلت نص جرام، and suddenly ايه ده، انا باكل بس عمال اخس، هو نفس الايفكت. ف be patient، واحدة واحدة كده وهتمشي الدنيا.